منبعض زئلته يدي كله زي يفكروا لأبينا وعملاكنا ومنعنينا إيسوس الصوت وزي عم لديكو مريم كتجس تنقر بكليه عوة منفس قدوس كمتعطو حدات بكليه فأولو في يوزا ليكم ملسة فأولو صحابة سبع قرنطو كرعيد الوطو وبركاتو يحلوا مثل كلنا المسيحيان لعلى معلم اللي يعني دياقون وده ميراث مو يعني مساك بكل القوانين وده مساك مو يعني لابون عند الرسا بركة عاد فتتولد وحاول تبرك القدوس ورد إلى الحواريات بصراحة والقدوس كما هو يرد مثل كعب لا إليه ولا لكم لكم إذا يفنن عند على مماري نبرت ومرسا بتمام أول واسمراء وراني جابت الفلسك يا أيوه يعني سبعديك زيبان ورأيكنا لبوان بمرزب عمان بقرابتين زين بمرزب عمان يدي نسك نجار زين مرسى يوحنس كدانيس الوطوة وبركاته يحلوا مثل كلنا زكتيان بلو سيتون ودا سمين زرو يعني نسيت ووقفت سريت وكبرت يمينو አይባልም ጠንቅቅ ንባቡን እንደጨረሰ አሃውየ የታስቀርዎ ለዓለም ወኢዛ አልቦ ውስተ ዓለም ዓለሙኒ ኃላፊ ሞቱኒ ኃላፊ በኩሉ ኃላፊ ውእቱ ይበል። ከዚህ ቀጥሎ በመሪ ዘብረት ከመዕፃ ሙሃዘን አይዘበ ቆለ በተመሪ ዮሐንስ አይበልበለ ድር ዮሐንስ አይበልበለ ወቀለ አለ ለሰርቀ ቃሉ لكل أسكال وانجل فجاء بقي بقرازل وانجل فجاء يا أمن كفلا يكا نفك لك نسوه لأن عنك إتهج نسوحان زوجته ينعبهم والحواريات لو كان بركتهم يحلوا مثل كلنا ذكر السيار بلو قبر حواريات يعني ወደደው ዙሮ ይርገ ንባቡን እንደጨረሰ መልዓ ተአየ ወተለዓለ ቃለ እግዚአብሔር በዛ ወተወሰፈ በቤተ ክርስቲያን ቅድስት ይላል። ከዚህ ቀጥሎ ለመሪ ዘብረት አንቀይተን ለወንጌል حيث كزيت وزوين عرسجر حيث كزيت وزوين عرس ودانا حيث كزيت وزوين عرس بتمري ترسى عدو زندي ولا والد بألد يعرفون بسبيع
لا يا